صرح مصدر مسؤول في وزارة الداخلية أنه وفقا للإجراءات الصحية الاحترازية الموصى بها من قبل الجهات الصحية المختصة، ونظرا لأن جميع الحالات الإيجابية المسجلة 11 حالة الحاملة لفيروس كورونا الجديد هي من سكان محافظة القطيف، وحيث أن الممارسات المعمول بها دوليا لمنع انتشار الفيروس تتطلب التعامل على المستوى الجغرافي الذي تتواجد فيه حالات الإصابة، ولضرورة الأخذ بكافة الإجراءات الصحية الوقائية الموصى بها لمنع انتشار الفيروس بإذن الله، فقد تقرر ما يلي: 1. تعليق الدخول والخروج من محافظة القطيف مؤقتا من سيهات جنوبا إلى صفوة شمالا. 2. تمكين العائدين من سكان المحافظة من الوصول إلى منازلهم. 3. وقف العمل في جميع الدوائر الحكومية